بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا عدتي عند شدتي، يا هادي يا بادئ يا عدتي عند شدتي، يا عالم يا حاكم يا عدتي عند شدتي، يا حنان يا منان يا عدتي عند شدتي، يا قادر يا مقتدر يا عدتي عند شدتي، يا ظاهر يا باطن يا عدتي عند شدتي، يا حليم يا كريم يا عدتي عند شدتي، يا جليل يا جميل يا عدتي عند شدتي، يا حكيم يا قديم يا عدتي عند شدتي، يا وكيل يا كفيل يا عدتي عند شدتي. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري، واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. يا أحد يا صمد يا الله، الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر. يا قادر يا مقتدر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر. يا قائم يا دائم الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر. يا ظاهر يا باطن الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر. يا وكيل يا كفيل الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر. يا حنان يا منان الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر. يا قديم يا حكيم يا قديم الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر. يا سميع يا عليم الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بعزة الله، وأعوذ بقدرة الله، وأعوذ بمغفرة الله، وأعوذ برحمة الله، وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو
الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا وهاب يا مسبب الأسباب يا خالق يا بارئ يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مدبر يا شديد يا وهاب يا مسبب الأسباب يا سلام يا مؤمن يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مصور يا مفيد يا وهاب يا مسبب الأسباب يا حسيب يا بديع يا وهاب يا مسبب الأسباب يا جبار يا متكبر يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مهيمن يا عزيز يا وهاب يا مسبب الأسباب. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.